السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بأحسن حال وبأحسن صحة. انا النهارده هنا عند ماما ماما بتسيح زبدة. بصراحة هقول لكم على طريقة سهلة وفي منتهى الجمال. تعالي بقى قولي كده وسلمي عليهم. السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه واخباركم ايه؟ يا رب يكون بخير. قولي بقى ايه اللي في الحلة اللي ده؟ في الحله دي قشطه، ودي زبده بلدي. لا، زبدة بتاعت السوبر ماركت. صح كده؟ بلدي بس طعمها جميل والله. بحط دي على دي عايزه واسيبها مع اقول نفسها لكم بقى. بتخلي ريحه المطبخ والشقه كانك جايبه زبده فلاحي. على فكره الزبده الصفرا ديت مش غاليه، اي سوبر ماركت، وممكن تعمليها بالزبده زبده فرن. انا عملتها عن نفسي، جربتها لا، دي بالزبده زبده بلدي كريستال. من عند السوبر ماركت دي. بس انا جربتها غاليه مش رخيصه يا جماعه دي. دي ب 100 جنيه. تمام. انا جربتها بقى بالزبده اللي هي كريستال، فظيعه قوي. حوشت حبه قشطه، يعني بما يعادل كده هنقول مثلا كيلو قشطه او نص كيلو على حسب اللبن اللي انت بتجيبيه، وتحوشيه وتقومي مسيحاه. لا دي هتعمل بقى معاكي. كنت انا محوشاها وحطيت دي على دي. بس كده هتعمل بقى طعم معاكي جميل بقى. اي بقى حاجه حلوه، اي حلويات، اي حاجه انت عايزه تعمليها هتبقى حلوه قوي. بدل ما تجيبي التانية الغاليه، لا جربي ديت وان شاء الله هتعجبكم. وممكن تجيبوا 2 كيلو سمنه او كيلو، وبعد ما تصفى دي خالص وتصفيها في البرطمان مع المرطه بقى هتديكوا طعم السمن البلدي اهو بطريقه سهله وموفره. عملتي علبه سمنه بلدي تانية وموفره كمان. مخصوص بس الحاجه اللي انا عايزه اقول لكم عليها، هي خلاص كده اتحطت. النار تكون واطيه جدا زي الشمعه. طول ما انت واقفه بقى قلبي بقى فيها علشان ما تلزقش. تمام. انت حطيتي ملح يا ماما؟ شعره ملح كده حلو قوي. واقلبها طول ما انا واقفه بعمل الاكل. هرجع لكم تاني لما بقى ايه تبتدي بقى تسيح كده اهو. ورجعت لكم تاني عشان اوريكم بقى الزبده. بصوا، بسم الله الرحمن الرحيم. كل ما توطي لها النار تسيبيها بقى براحتها. ليه بقى؟ القشطه هتنزل بردك الزبده بتاعتها والدهون والزبده بتاعتها. تمام. بصوا بقى، انا هلضم لكم واخلط لكم فيديو كده متركب مع بعض. ماما هتعمل هنا باميه ورقاق. والحلو عندنا في فرنسا الحلو عندنا هنا هنعمل جلاش. تمام. بص بقى، الزبده دي برضك كانت ماما مسيحاها بنفس الطريقه دي، يعني ما شاء الله عليها كانها زبده بلدي. بص شكلها، هي سمنه بلدي يا بنتي والله. هي زبده بقى، يعني قصدي انا عايزه اقول اللي هي يعني زبده قبل ما بلدي. بتخلص دي بقوم عامله فهشوح معاكم هنا اللحمه. سمنه بلدي. ما انا بقول كده اهو. بسم الله. حط هنا حته، معلش عشان مش معايا الحامل، الستاند مش معايا. بسم الله الرحمن الرحيم. بصي كده، احط تاني ولا ايه؟ اهو. هنشوح هنا. بسم الله. بصي انا مش حاطه كتير عشان هي كده كده بتنزل. عشان دي لحمه بقى اصلا، دي لحمه ضاني. البصل فيه ايه بقى؟ متحوج بقى تحويجه. هو البصل ده بتاع ايه؟ بتاع التخديعه. ما هقول برضه التخديعه بتاع الصلصه. بص بقى، لا البصل فيه ايه؟ فيه بصل وثوم وفلفل اخضر وفلفل اسود وجوز الطيب. بس حلو قوي كده، ما بنحطش كتير. والحله دي اللي هنعمل فيها التخديعه، وهنعمل ودي هنعمل فيها وديت الصلصه معانا. دي كانت فيها صلصه بتاعت صلصه ثوم برضو، فضفنا القوطه او الطماطم عليها، ما فيهاش حاجه. هنا بقى هنشوح اللحمه. بس لازم نسخنها شويه علشان ناخد الطشه بتاعت اللحمه. يلا يا ماما، دي اللحمه ضاني هي. قولوا بسم الله كده بسم الله وصلوا على النبي كده. بسم الله الرحمن الرحيم. الله اكبر الله اكبر. لازم الطشه ديت. ليه بقى؟ لو انت موطيه النار اللحمه هتبخ الميه بتاعتها، فده ما ينفعش. بص اقلبها كده بسم الله. ايه دي ديت بنجربها بصيحها عمرك ما. ماشي. المعلقه دي مايعه قوي. انا عايزه هات المشبك. لا دي مايعه. بص عامله ازاي مش هتعمل معايا. لا وكمان انا مش معايا الستاند فمش عارفه اتحكم. التاني السلك اللي التاني احلى اهو. بصوا كده
لازم اللون ده لسه عايزه الكبيره. خلي ديت احسن من الصلصه. خدي كده ماشي. بسم الله. بصي كده لازم اللون ده، لازم تديلها لون كده وصدمه حلوه كده. ما انا مش عارفه امسك بالايد الحله عشان مش معايا الستاند. الباميه يا جماعه بعد ما نخلصها نحطها في الطاجن هيبقى طاجن باميه مش حله. نحطها في الفرن. بصوا كده اللحمه بعد ما اتشوحت حطينا عليها بقى الميه عشان نعملها ايه شوربه. بصوا الشوربه بسم الله الرحمن الرحيم. ودي التغذيه اهي ما شاء الله. بصوا وريني كده، ارفعي كده الحله والتغذيه اهي بتاعت الباميه. ودي التعصيجه دوت للتعصيجه اهو. هنحط اللحمه اهي دلوقتي ونحط عليها عمل. ونرجع تاني للزبده نشوف الزبده. بصوا بقى كده سيبوها براحتها على الاخر. على فكره الرغاوي ديت محدش يقول بقى لا او مش لا دي بتنزل تحت، هي اللي بتعمل هما مرطه. واقفين قلبوها بصوا زي ما انا بقلب كده، قلب بسم الله. وهنا الشوربه عماله تغلي، هي تغلي شويه ونقوم موطيين عليها اهو. اللحمه اهي تفك بقى وتتعصج ونجيلكوا تاني. والباميه اهي كده بقى. هنعمل بقى الرز. خلاص الرز ده مغسول، الكميه بقى اللي انتوا عايزينها. وطاجن صغير كده على قدنا كده. وعلى فكره انا وريت لكم الرز برضك بطريقتي، بنحط اللبن على الشوربه، اي شوربه عندي. يا واللبن شويه صغيرين. ضيفي بقى حطي حطي شوربه، والشوربه اصلها حلوه طالما انت محوقاها كده حلو. اهو الرز اهو هنحط له حته سمنه بلدي. في حاجه عايزه اقول لكم عليها. السمنه اللي احنا الطاجن بص ده اللبن عليه شوربه ماشي. بس قبل ما تعملي الرز اعملي حاجه حلوه قوي انا نسيت اقول لكم عليها ولما انا عملت الطاجن الرز وريته لكم. حته زبده وتقوموا حاطينها في الفرن. هتسيبوا هتسيبوا الطاجن يسخن شويه والزبده او السمنه تخش فيه اهو. دي الزبده اهي عشان دي الزبده دي فيها قشطه، انا ما حطيتش قشطه. القشطه اللي عندي كلها لميتها عشان اسيحها. فالسمنه اللي انا حطيتها دي كلها فيها قشطه. بسم الله الرحمن الرحيم. الله اكبر اهو يا جماعه. وياخد راحته بقى في الفرن اهو. ما شاء الله الله اكبر عليه. وهنحط له حته سمنه بلدي تاني. السمنه بلدي عشان فيها قشطه فاحنا ما حطيناش قشطه. انا لما عملته لكم كان في قشطه يعني كنت عامله لكم في بص هو غرقان ازاي. هحط تاني عشان وشه يطلع محمر. هندخله بقى الفرن. بصوا كده الصلصه خلاص اتعملت بتاعه الباميه. بصوا بقى الطاجن بتاع الباميه بيتعمل ازاي. بعد ما التسبيكه ما اتعملت هنحط الباميه وبعد كده هتغلي ولا نخليها احسن في الفرن؟ لا هنحطها هنحط اللحمه عليها. ايوه ما انا قصدي كده. وبعد كده ندخلها بقى في الفرن تغلي. ونقوم عاملين لها حاطينها في الفرن. ونقوم حاطين لها نحطها في الطاجن ان شاء الله. تغلي بس غلوتين وهحطي اللحمه. بصوا محمره ازاي وجميله ما شاء الله بجد. تتاكل نيه ما شاء الله عليها. على فكره عيني اتطفت. لا انا موطيه والله اتطفت. استني بس عليا انت لما فتحت الفرن اهي تغلي بقى. انت تحط اللحمه دلوقتي؟ لا شويه بس تغلي غلوتين كده. حتى اللحمه اهي بصوا ما شاء الله ولا فيها ريم ولا فيها حاجه وحشه. شغل نضيف جدا. يلا حطيها تاني. تغلي غلوتين وهنوريكم برضو اللحمه فيها وكل حاجه. بس هنبتدي كده اهوت في الجلاش الحلو. احنا حطينا اول طبقه تمام. لازم عشان تبقى مورق كده اهوت ويبقى حلو. انتوا طبعا شفتوه معايا. غرقوا سمنه، يتملي سمنه كده اهو بطريقه حلوه علشان يبقى مورق وحلو اهو. هاتي كده الطبق ده كده
دي مكسرات مشكلة. بصوا كده البوله هنا اهوت جمل فيها ولوز مكسرات وزبيب وزبيب وجوز الهند. وشوية اي عسل. حاجه انتوا عايزين تعملوها. والعسل اللي بقى زي ما انا قلت لكم قبل كده، عشان ده اللي هيمسك الخلطه ديت. والعسل على النار، بس عسل الجلاش بيبقى اتقل من البسبوسه. عسل الجلاش لازم يبقى تقيل زي الكنافه بالظبط. قولي كده المقادير. نص كيلو جلاش. لا مقادير ايه؟ العسل. العسل. عشان كوبايتين. تقيل. استني، كوبايتين سكر عليهم 3 كوبايات ميه. يا لهوي ايه ده؟ لا ده عشان تقيل الجلاش. ايوه، ما هتسيبه لما يغلي. ايوه، ما الكوبايه الثالثه مش مليانه قوي. واسمه ايه ونص ليمونه وشويه فانيليا. بس. او تحطوا قشر برتقانه بدل الليمون. البرتقال ده انا قلت لكم احنا قبل كده بنعمله وهنوريه لكم. جميل. بيبقى حلو قوي قوي ومكرمل كده، والزيت بتاع البرتقال بيبقى تحفه. الزبده بتاعت هي طالعه يا جماعه من الفريزر عامله كده. مش عارفه ايه اللي حصل لها، اتكسحت. لا، عشان من الركن لما كانت في الفريزر. بس هتتداوى. كل ده هيسيح دلوقتي في الفرن اهو. الفريزر بص مطلعها ايه متقطعه. فبلصم فيها الصراحه. عادي، ما هو كل دوت هيتدرى بقى في ايه لما هيتطبق ويتعمل. عامله ازاي؟ ماشي بقى. بس خلي بالكم بقى عشان وانتوا بتعملوها، عشان اكتر نوع من يعني اكتر حاجه في الجلاش ده بيتكسر بسرعه. نزل الحشو اهو. انتي مثلا احط برضك لما انا عملت كنت تحط عليه قرفه، تصدقي؟ عادي. بس تحط عليه نحطه قرفه دلوقتي، يعني هي شغلانه. حبه قرفه بقى عليه بتديله طعم حلو قوي مع الجلاش. شرقانه اصلا. شرقه دي يا جماعه، حد جاب في سيرتي يختار حيرتي. ما حدش يجيب في سيره حد. ده الخلق للخالق. ايوه، خلوكوا بقى في شغلكم وفي بيوتكم، ما حدش يجيب سيره حد. اهو بالشكل. الشكل الجميل ده بقى مش عايز لايك واشتراك؟ يا ريت بقى وانتي بتتفرجي على الفيديو كده اهو تحطي اللايك. هنحط النص التاني بقى ونوريه لكم. كده خلاص اتقفل كله واتحشى. انتوا هتقطعيه ازاي؟ سمبوكسات. ان شاء الله سمبوكسات، عشان احنا لسه عاملين المربع. كنت انا عاملاه، انتوا شفتوه معايا. بس كان ايه رايك؟ الله اكبر عليه. ميرسي ميرسي. الف هنا وشفا للي هيشوف وهيمد ايديه وياكل. الف هنا وشفا. ما تنسوناش بقى في اللايكات والكلام كل الحلو بقى. ما حدش بيحط لايكات ولا حد بيشترك ليه يا حبايبي؟ ليه؟ والله بنعمل لكم كده، احنا بنعمل لكم بقى. اصل لازم تشوفوا يعني منوعات. معلش بقى، احنا شجعونا، احنا قناه جديده وشجعونا. منوعات من هنا وهنا بننوع. شجعونا انا وبنتي بقى. يعني مش بنصمم مش شاطين على حاجه. وانا شجعوا صفصوفه صفاء. صفاء ومامتها. بكره هنظهر لكم ان شاء الله. لا مش بكره، بتاع بكره. لا ان شاء الله. ايام جايه كتيره. هنعمل حاجات جديده مختلفه. كله جديد في جديد. والحبايب كلها بتعمل برضه، بس شجعونا برضه يا حبايبي بكلامكم الحلو واللايكات. والاهم حاجه والاشتراكات. يلا اتفرجوا عليها دي بقى، هتطلع بغاشه ان شاء الله. كل اللي هيشوفها نقول له بألف هنا وشفا ليك، ومد ايدك وكل. خلاص مش بقى السمنه عليها. هتحطي بقى السمنه، بعد كده هندخل الزبده.
وبعد كده السمنة البلدي. هندخلها بقى يا الفرن. جماعه الحلويات اصلا يعني لازم تتعمل بالسمنه البلدي، شفتوا وطعم زي ما انا ما قلت لكم وحلاوة قبل كده. وريحه وكله. ما عندكيش سمنه بلدي، اعملي بالزبده الصفرا عادي، اللي هي بتاعت فيرني او كريستال فرجوا او تطلع جنة. الحاجه معاكم بغاشه لما تكون بالسمنه البلدي كده، وطعمها الطعم نفسه، الطعم نفسه والله. هندخلها بقى الفرن وانتظروا بقى لما تطلع بقى نحط عليها العسل. بصوا كده اهوت احنا بنعمل الطشه. انا بعمل الطشه، ماما مش انا اللي ماما اللي بتعملها، انا اللي بعملها اهو. دقيتها وفرمتها حلو قوي. على فكره ده عايزه حته زبده تاني. اصبري بس العين الطفي التاني، اصبري. والباميه اهي. عايزه اقول لكم بردك الزبده موطين عليها، بصوا اهي. كل ما توطي عليها وتسيبيها براحتها هتديكي شغل عالي. والعسل اهو انا حطيت عليه معلقه كلوكوز، وهنحط معلقه سمنه بلدي. دي استني بقى. بسم الله. حطي بس عشان فيه هنا هو في سمنه كتيره هنا. لا كفايه عشان كده انا مقلله. اهو. دي برضه هتطش للعسل اهي، وهنحطها في الطاجن على مهلك. اعدلي الطاسه اهو. انا عايزه بعد كده اهو، بس كده. خليها بس كده تتعمل. تتحمر بس شويه. انا مش عارفه، انا حاطه في الحوض. بصوا الطشه كده احمرت، حاولي ما تحرقهاش عشان ما تمررش معاك في الاكل. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. على اقل من مهل، على يلا مهلك. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. نزلي بقى، نزلي. حبه كمان. هنحط بقى في الطاجن. فضيها في الطاجن عشان دي بقى اللي هتخش بقى ايه في الفرن مع نفسها، تعيش بقى كده اهو. طعمها الحلو ريحتها. وبعي لي بقى خلصه كده. يلا اهو. بصوا كده هنفضيها بقى في الطاجن. بسم الله. حاولوا الحاجات ديت خلي بالكم منها، ما ينفعش تمسكي الحله وبايديك تقومي رمياها، لا قللي منها شويه وبعد كده تقومي مفضياها واحده واحده كده. الدنيا ما طارتش. بسم الله الرحمن الرحيم. عشان العسل. بسم الله، الله اكبر. بسم الله. ايوه صلوا على النبي عليك، صلوا على النبي يا جماعه، صلوا على النبي. الصلاه والسلام. اهو. مدوا ايدكم كله بقى. يلا رغيف بقى مفقع كده اهو بقى، بالهنا والشفا عليه. قولوا بسم الله. اللي بس هو هيتعمل جنبها رز اهو. قولوا تسلم ايدك يا ام صفاء، وما تنسوناش في اللايكات. اوعوا تنسونا، الله يبارك لكم. يا حبايبي ميرسي كتير ميرسي كتير. تيجي تفرحونا كده وتشجعونا. ندخلها بقى الفرن ونشوف بقى ايه تاني اللي هيتعمل ونرجع لكم تاني. ورجعت لكم تاني بعد ما يعني ايه الجلاش اتعمل. بصوا بقى الصور بتاعه الاكل بعد ما خلص والفيديوهات بتاعه الاكل ما خلص اتمسحت للاسف. فهنزل الفيديوهات بتاعه الاكل كله، ولو عرفت اللي انا انزل لكم بقيه الصور هعرف انزلها لكم. ديت انتوا شفتوا الطريقه بتاعه الجلاش وهي بتعمل ده كده. الجلاش بعد ما اتعمل طبعا هي اتاكلت نص عشان كانت ما شاء الله تحفه جدا. فبصوا شكلها اهيت ما شاء الله وريحتها تحفه اهو. بصوا ما شاء الله عليها مورقه وخطيره قوي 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 قوي. تمام. الفيديو اللي هينزل هيبقى الوصفات بس مش بعد الاكل، هيبقى قبل الاكل. تمام. فعشان ما حدش بس يستغرب ويقول ايه ده امال فين بعد ما الاكل ما اتعمل، لا هو بس الجلاش هو اللي هينزل عشان بقيه الفيديوهات والصور للاسف اتمسحت. تمام. فما تنسونيش بقى في اللايك والاشتراك. تمام. وعشان ايه القناه تكبر كده ان شاء الله. واقول لكم ايه، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.